Salut mes amis, j'espère que vous allez tous bien. اليوم جيت لكم بطبق هندي غني بالدسم متبل جيدا بس خفيف وبنين بزاف. بولي تيكا مسالا أو دجاج تيكا مسالا. C'est un plat composé de morceaux de poulet اللي يطيب dans une sauce rouge très assaisonnée. كما كنت قلت لكم C'est un plat très connu في الغرب، حتى وصفه السياسي روبن كوك بأنه الطبق الوطني الحقيقي للمملكة المتحدة. أما يعني في الأعوام الأخيرة انتشرت المطاعم الهندية بزاف في الجزائر، لكن سعر الأطباق جد غالية، ولهذا جيت نقدم لكم هذه الوصفة السهلة. يعني مكوناته il vaut pas son prix franchement. يعني يقدم مع خبز النان الهندي أو الأرز. أنا اليوم اخترت نقدمه لكم بالأرز. نروح مباشرة لمقادير وطريقة التحضير مع كل أسراره ونجاحه. Pour la réalisation de notre tikka masala, on aura besoin de un blanc de poulet complet مقطع هكا des morceaux كبار، fromage régime ولا une boîte yaourt nature، زيت زيتون، épices garam masala اللي راح نهضر لكم دوك عليه، فلفل أسود، ملح وكركم. نحتاج تاني زنجبيل، هكا زنجبيل فري دو بريفيرونس. نحتاج تاني زوج سنينات توم. اي بور لا صوص واش نحتاجو حبة بصل تكون كبيرة، انا هذيك غسلتها كامل وقطعتها شويه اللي تبان لكم بزاف، بصح حبة بصل فريمون تكون كبيرة، مع زوج حبات طوماطيش كنت نقيتهم نحيت لهم القشور، ونزيد لهم هاد لي زيبيس اللي راهم محطوطين قدامنا اللي قلت لكم ديجا عليهم. تبعوني مليح الوصفه. مع حبيبات ديال الهيل هامليك، راهو يتباع عند العشاب، راهو يتباع في لي سوبيرات هذوك لي ساشي صغار تلقاوهم ان بو بارتو. نحتاجو تاني توم بور لا صوص، نحتاجو تاني طوماط كونسونطري و كريم فريش. نبداو مع البولي ديالنا، نبداو ناسيزونيو في البولي ديالنا. نديرو قطع الدجاج، صدر الدجاج، انا اخترت صدر الدجاج. نزيدو عليه اون بواط دو ياغورت ناتور دو بريفيرونس. كي ديروا هاد الوصفه يعني الدجاج هذا تبلوه ساعه ولا ساعتين من قبل وحطوه في الثلاجه. نزيد عليه حوالي 3 ملاعق كبار زيت زيتون، إيبيس غرام مسالا، راهو يتباع عند العشاب يعني اللي يبيع لي زيبيسيتو، سينو تلقاهم في لي ساشي، سينو خدموه في الدار كيما خدمتو انا. نزيدو فلفل اسود، ملح، وكركم. نرابيو حبة تاع الثوم ديالنا، سنينة بلوتو تاع الثوم لهنا وسنينة في لاصوص. نزيد نرابيو وسي شوية زنجبيل دو بريفيرونس كيما قلت لكم، ماشي زنجبيل هذاك اون بودر، دو بريفيرونس كي يكون فري هكا تكون ريحته قاصحة جديدة وبنين. نخلطوا لي ميلونج ديالنا ونخلوه دو كوتي. اوتر طون واش راح ندير، راح نحكم انا شواغ ونرابي فيه البصل، نقطعو باش يعني يسهل لنا المهمه في كي تكوني تنرحو. نديرو كل حاجه وحدها. نزيد معهم سنيناتهم، زدت له قطره صغيره تاع الماء، قيس واحد المغرفه هكاك. بون انا ما نسحقوش ملحي بيان،
يعني زدتلو الماء باش يسهل لي برك كي يتنرحى. واش نديرو دون اون بوال هكا زيت سونغو، يعني ويل فيجيتال. من جهه اخرى واش ندير الماء كيما راكم تشوفوا يغلي، نزيد له شويه زيت باش نغلي فيه الروز. لو طون يعني نستنى الزيت يسخن مليح باش نرمي عليه هكذا لي مورسو دو بلون دو بولي ديالنا. نخلو الزيت يسخن مليح كيما قلت لكم باش يعني يدي هذيك التحميره الشابه اللي نسحقوها. ونبدا نقلب لوطخ كوتي ونخليه يطيب. انا هنايا كنت قلبتهم، يعني بدلت الفرن كيما راكم تشوفوا. بعد ما غلى الماء ديالي ندير لو ري دو بريفيرونس دو ري، ديروا لو ري بلوتو بسمتي سي لو ميور. صح غالي شويه بارابور لوخر بصح بنين اون بليس في لي روسيت هكا اندياني تو تاع لازي. هاد لي روسيت تاع لازي لو ري بسمتي لو ميور. واش نديروا لهنايا نعاودوا نحو لي مورسو ديالنا دو بلون دو بولي، نخلو هاد لاصوص اللي تلقاها هذاك الدجاج. واش نديرو حبيبات الهيل ديالنا، نسبقوا فيهم ونزيدوا البصل. ensuite واش نزيد زوج مغارف كبار ديال لا طوماط كونسونطري. فوالا كيما على بالكم توجور لا طوماط كونسونطري يعني طوماطيش هادي تاع الباطا توجور نديروها مع الاول، نقلوها باش تروح لها القروصيه ديالها، يعني باش ما تخرجناش لاصوص قارصه. نقلوها مع الاول، توجور مع الاول كامل لي بلان. فوالا هكا نحركو ونخلوهم دو كوتي يتقلاو في غردهم. اعطولو البصل حقهم مليح في التقليه. اوتر طون واش نزيد الملح على الرز ديالي مع زعتره كي تكون يابسه تكون عندها الريحه خير ملي تكون جديده. باغ كونطخ الرند كي يكون جديد اللي يكون عنده الريحه. بون هنا في هذه الوصفه يعني ما نستعملوش الرند كامل، جبتها لكم هكا برك اونتر بارونتيز. كل دقيقه نخلو البصل كيما قلت لكم يطيب مليح، وكل دقيقه نضربوا عليه طله ما خليوش يلصق لنا. كي هو كل روز كل دقيقه نخلطو. فوالا كوم سوسي. ensuite بون انا هنايا راهو طاب لي الرز، رحت صفيتو. فوالا شوفوا كيفاش تتقلى مليح، يعني غير قولوا حب يلصق لي الاخر البصل ديالنا. شغل عطيتوه واحد 20 دقيقه وقتو في الطياب. ensuite واش نزيدو لا طوماط فريش هكا. نخلوه يتقلى مليح، وكل دقيقه نروحو نضربو عليه طله بيان سور. كي طيب لا طوماط بزاف كيما هكذا راهي تقلات لي مليح. واش نعاودو نرمو عليه هذاك لو بلون دو بولي اللي كنا نحيناه، ونخلطو هكايا نحركو يعني مليح، ونمرقو توجور دو كوتي.
فوالا شوفوني كيفاش نمرق، يعني شللت هذوك لي ريسيبيون بالماء سخون ومرقت بهم pour avoir هذاك لو جو pour ne pas le perdre. دوك هنايا واش نزيدو الزنجبيل، نرحي شويه زنجبيل كيما راكم تشوفوا، نزيد الملح، فلفل اسود، شويه كركم، انا زدت تاني شويه فلفل حار احمر حار، يعني فلفل عكري حار، زدت تاني شويه كمون، يعني كي تزيدوا لها كمون يعني حيعطي لها يعني ذوق هندي 100%. اما بالنسبه للغرام مسالة ايبيس غرام مسالة نزيدوه مع الاخير، كل خير غنروحو نضربو عليها الطله يعني حتى تشرب كامل، ماشي تشرب فريمون كامل مي تشرب، ما يبقناش كامل بزاف الماء فيها، باش نزيدو لا كريم فريش. يعني الرائحه ما شاء الله on dirait qu'on est dans un restaurant indien franchement. في الوصفات القادمة إن شاء الله راح نوريكم كيفاش يخدموا السبع بهارات، يعني لي سيتي بيس واللي هما غرام مسالة. فوالا بعد ما خليناهم واحد الخمس دقائق هكاك، يعني بعد ما رمينا لا كريم فريش خليناهم 5 دقائق، نطفوا الفرن ديالنا، وهكذايا تكون لا ريسيت تاعنا وجدت. ان شاء الله تكون عجبتكم والى اللقاء. يعني شوفوا مع الاخير اللي راني نزيد، شوفوا نزيد شويه غرام مسالة فوالا بور لا توش انديان. ان شاء الله لا ريسيت تاعنا تكون عجبتكم تاع نهار اليوم، ان شاء الله تجربوها والى اللقاء.